تديلي فكرة من النهار المتابعين دلوقتي يا جورج. وانت مال ميتين امك؟ انا متجوزه مش متجوزه، انت مالك؟ بدل ما انا دخلت ما قلتلكش يبقى انت مش من حقك تسال. انا بقول لكم الحاجات اللي انا عايزه اقولها لكم. انت مالك؟ متجوزه متنيله على عين امك، انت مالك؟ انت مالك؟ بجد حاجه ما تخصكش ليه دلوقتي؟ رجيع متجوزه عايشه فين؟ بتشتغلي ايه؟ بتاكلي ايه؟ بتشربي ايه؟ ما تحترموا نفسكم شويه بقى. ما تحترموا، بلاش الاسئله الخاصه دي. انت مالك دلوقتي؟ انت شو يخصك؟ انت دخلت تعمل لي تحقيق عائلي، قضاء عائلي، ولا دخلت تسمع لك كلمتين وتخرج تاخد بعض؟ مش عاجبك الكلام خد بعضك واخرج. ده ايه الجردعه دي؟ وانا بقى كل واحد دخل لي على اللايف بقى اديله السي في بتاعي، متجوزه متنيله، انت مالك؟